بص يا ست الكل، لو نفسك في كفتة طرية من جوه متماسكة من بره وصوصها كريمي غني يخلي كل لقمة أحلى من اللي قبلها، يبقى ركزي معايا في الوصفة دي للآخر لأن فيها شوية أسرار صغيرة هتفرق معاكي جدا. أول خطوة هنبدأ بتحضير الكفتة. في الكبة هنضيف نص كيلو صدور دجاج مقطعة مكعبات، ومعاها 2 بصلة متوسطة، وواحد حبة فلفل رومي، وواحد معلقة كبيرة توم مفروم، وواحد كوب بقدونس، و2 معلقة كبيرة بقسماط. بعد كده هنضيف التوابل: ملح حسب الرغبة، 1 معلقة صغيرة بابريكا، و1 معلقة صغيرة كزبرة ناشفة، و1 معلقة صغيرة بهارات دجاج، ونص معلقة صغيرة فلفل أسود. نفرم كل المكونات فرم خشن، ومهم جداً ما نفرمش زيادة عن اللزوم لأن الفرم الخشن هو اللي هيخلي الكفتة تحتفظ بقوامها وتكون عصيرية بعد التسوية. لكن لو اتفرمت ناعم جداً هتطلع مكتومة ومش بنفس الطراوة. بعد ما الخليط يبقى متجانس نبدأ مرحلة التشكيل. ندهن إيدينا بشوية زيت علشان الخليط ما يلزقش، ونشكل الكفتة كور متساوية في الحجم، لأن تساوي الحجم هيخلي كل القطع تستوي في نفس الوقت. ولو حسيتي الخليط طري شوية سيبيه 5 دقايق قبل التشكيل، هيبقى أسهل بكتير. بعد ما نخلص تشكيل الكمية كلها نرصها في طبق أو صينية وندخلها التلاجة لمدة ساعة كاملة، بتخلي الكفتة تتماسك وما تتفككش وهي بتتشوح. بعد مرور الساعة نحط طاسة واسعة على النار ونضيف ربع كوب زيت مع 1 معلقة كبيرة سمنة، ولما الزيت والسمنة يسخنوا كويس قوي ننزل الكفتة بهدوء ونسيبها دقيقة أو دقيقتين من غير ما نحركها علشان تاخد لون ذهبي جميل وتتكون طبقة خفيفة من بره تحافظ عليها. بعدها نقلبها برفق لحد ما تاخد لون ذهبي من كل الجهات. إحنا هنا مش بنسويها بالكامل، إحنا بس بنديها لون وطعم لأنها هتكمل سواها بعد كده في الصوص. نطلع الكفتة على طبق ونسيب نفس الطاسة لأن كل النكهة موجودة فيها. في نفس الزيت نضيف بصلة كبيرة مفرومة ناعم ونقلبها على نار متوسطة لحد ما تدبل وتاخد لون ذهبي فاتح. بعدها نضيف 1 معلقة صغيرة توم مفروم ونقلب حوالي نصف دقيقة بس، لأن التوم لو اتحمر زيادة هيدي طعم مر. بعد كده نضيف ملح ونص معلقة صغيرة بابريكا، ونص معلقة صغيرة كزبرة ناشفة، ونص معلقة صغيرة بهارات دجاج، وربع معلقة صغيرة فلفل أسود. نقلب التوابل مع البصل والثوم لحد ما تطلع ريحتها الجميلة. بعدها نضيف 2 معلقة كبيرة صلصة طماطم ونفضل نقلبها دقيقتين علشان الصلصة تتسبك وتفقد أي طعم ني. دلوقتي نضيف 2 كوب ماء مغلي أو كمية تكفي لتغطية الكفتة بشكل مناسب. نقلب الصوص كويس، ولما يبدأ يغلي نرجع الكفتة للطاسة نقلبها برفق علشان كل القطع تتغطى بالصوص، وبعدها نوطي النار لأقل درجة ونغطي الطاسة ونسيبها حوالي 30 دقيقة لحد ما الكفتة تستوي تماماً والصوص يركز ويبقى قوامه مظبوط. وفي أثناء ما الكفتة بتستوي نعمل الرز البسمتي. في حلة على النار نحط كمية مناسبة من الماء ونضيف ملح حسب الرغبة، ومعاه حبتين حبهان و2 أو 3 حبات قرنفل. نضيف 2 كوب رز بسمتي مغسول ومتصفي. نقلب مرة واحدة بس وبعدها نسيبه لحد ما يتشرب أغلب الماء. أول ما الماء يقل والرز يبتدي يستوي نحط عليه شرايح زبدة ونغطي الحلة ونوطي النار لأقل درجة ونسيبه يكمل سواه على البخار. الزبدة هتخلي حبات الرز لمعة ومفلفلة وطعمها غني جداً. بعد ما الكفتة تستوي تماماً نضيف 1 كوب كريمة طبخ أو بدلها 1 كوب زبادي لو حابين طعم أخف، ونقلب بهدوء جداً وبعدها نسيبها على نار هادية حوالي 5 دقايق فقط. مهم جداً بعد إضافة الكريمة أو الزبادي ما نخليش النار عالية علشان الصوص يفضل ناعم وكريمي وما يفصلش.
وبكده تكون الكفتة بقت جاهزة بصوص كريمي غني وطعمه لا يقاوم، ومعاها الرز البسمتي المفلفل بالزبدة، وتقدري تزيني الطبق برشة بقدونس مفروم ويقدم وهو سخن. وبالهنا والشفا. ولو الفيديو عجبكم واستفدتوا منه، ما تنسوش تدعمونا بالإعجاب وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس علشان يوصلكم كل جديد. وكان معاكم تيسير أبو دهب. أشوفكم في وصفة جديدة على خير.